Bismillahirrahmanirrahim. La nouvelle leçon, c'est pour la deuxième AS, c'est les vecteurs et translation. المتجهات والازاحات. هذا الفيديو الاول غادي نصيفط لكم غير واحد لابارتي باش تفهموا شي حوايج لان باش ما لان الفيديو ملي كيكون طويل ما كيبغيش يمشي لي. دونك غادي نعطيكم واحد تقنيه او بحال محاجيه، نبعدو شويه على الرياضيات، ولكن بها غادي ندخلوا للدرس الجديد. غادي نعطيكم كاينه واحد الطريق هنا، طريق في الصحراء مثلا، طريق خاليه. هذه طريق، عندنا واحد الانسان هامل هنا في واحد النقطه ا، وبغيناه يمشي للنقطه بي، بحال هكا الشكل. دونك حنا هاد الانسان اللي هامل في النقطه ا وبغيناه يمشي للنقطه بي، غادي نشوفوا شنو هما الوسائل اللي يتعاونوا باش يوصل للنقطه بي. بطبيعه الحال نقطه بعيده ما كيشوفهاش، بحال مثلا هو باغي يمشي لواحد النقطه بي، قلنا له غتمشي لواحد البلاصه معينه، هو راه محطوط هنا ما عارفش فين جايه ديك البلاصه، بصح حنا خصنا نديريجيوه باش يوصل لديك البلاصه. دونك اول حاجه غادي نعطيو له، في نظركم شنو هي؟ واحد الانسان يبغي يمشي لواحد البلاصه، اول حاجه يعرف شنو هي؟ ها، خصو يعرف لا ديستونس. ها هي ديستونس، خصو يعرف شحال بعيده. هذه الاولى. دونك لو كان نعطيو له لا ديستونس اللي بعيده عليه ديك النقطه اللي بغينا نمشيو، مثلا نقول له 5 كيلومتر. دونك نتوما في نظركم زعما غادي يمشي للنقطه بي ديريكت؟ غير تقول له دير هذيك النقطه اللي بغيناك تمشي لها راها بعيده ب 5 كيلومتر على صافي يمشي لها ديريكت؟ انا كنعتقد ما يقدرش يمشي لها. علاش؟ لان 5 كيلومتر يقدر يمشي من هنا، يقدر يمشي من هنا، يقدر يمشي من هنا، يقدر يمشي هاك كاع لو سيركل دو ريون 5 كيلومتر، لي بوان اللي فيه صالحين باش يمشي لهم، خصو يبعد غير ب 5 كيلومتر. دونك هاد لا ديستونس اللي نعطيو له ما كافياش باش يمشي للنقطه بي، دونك خصنا نزيدو له شي حاجه اخرى. حنا باغيينو يمشي لبي، دونك غادي نزيدو له واحد الحاجه اخرى وهي لا ديريكسيون. نقولوا له دير روح بلا ديريكسيون مع الطريق، نسميوها ديريكسيون، اتجاه. ما معنى ديريكسيون؟ يعني غادي نقولوا له تمشى باراليلمون للطريق، باراليلمون باراليلمون مع الطريق. ها هي. دونك حنا نقصنا له الاحتمالات ديال باش انه يهمل. غادي يمشي باراليلمون مع الطريق، يعني يقدر يمشي هاك، يقدر يمشي هاك، هي عنده 50% يقدر يكون غادي في البلاصه اللي ماشي هي هذيك. دونك يقدر يمشي هاك، يقدر يمشي هاك. حنا غادي بغيناه يمشي هاك، دونك خصنا نزيدو له واحد الحاجه اخرى وهي ما يسمى بليسونس، لو سونس. شنو هو هذا لو سونس هذا؟ هو انك باش يعرف يمشي باللي غادي يمشي من هنا، مثلا غتقول له هكا، قول له شوف الا بغيت تمشي للنقطه بي، راه عرف باللي النقطه بي بعدا 5 كيلومتر، وخصك تمشي باراليلمون في لا ديريكسيون ديال الطريق، وخلي الطريق على اليسار ديالك. دونك الا قلنا له خلي الطريق على اليسار ديالك غادي يمشي هاك ويطيح في النقطه بي. هاد ثلاثه الحوايج هما اللي غادي يكونوا الدرس ديال الفيديو الجاي. دونك لا ديستونس غادي نقلعها، قريتوها في السابعه. لا ديستونس هي نتاع اونتر دو بوين، هي لا لونغور نتاع. غادي الدرس الجاي الفيديو الجاي غادي نصيفطكم كاسكو سا فيدير لا ديريكسيون، كاسكو سا فيدير لو سونس. غادي نبقى ندير لكم هكا فيديو صغيرات بحال باش يوصل لكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا سويت ديال داك الفيديو اللي صيفطتكم، الى عقلتو قلت لكم غادي نهضروا على لا ديريكسيون وعلى لو سونس. ها هي غادي نبداو دوزيامون لا ديريكسيون. ها هي. شنو هي لا ديريكسيون؟ شوف ملي تسمعوا كلمه ديريكسيون عرفوا بلي باراليل. ها هي تسمع ديريكسيون باراليل. نعطيكم دي زيكزومبل. باغ اكزومبل نعطيكم 3 دروات باراليل. ها هما، ها هما. مثلا الا خدينا هاد لي دروات دي 1 دي 2 دي 3 دي 4، ils sont 4 droites parallèles. On dit que les droites ont la même direction. Les droites ont la même direction. ما معنى عندهم لا ميم ديريكسيون؟ هي باراليل. تسمع
ميم ديريكسيون دخل في بالك باراليل ميم ديريكسيون باراليل فقط deux droites qui ont la même direction ça veut dire ils sont parallèles si je prends deux droites qui n'ont pas la même direction ça veut dire qu'ils sont 50 une droite a la même direction que lui-même la droite parallèle à elle-même donc تسمع كلمات parallèle même direction parallèle إلا خدينا هنا واحد لا droite un ensemble de droites aussi parallèles غادي نقول une autre direction إذا شنو قلنا direction هي parallèle غادي نعطيكم واحد المثال باش تفهموه مثلا ناخذوا واحد المثال فيه واحد لوتوروت لاحظتوا غادي فيها المحاجيه بزاف هذا الدرس عاد ندخلوا للدرس نيشان ها هي واحد لوتوروت عندها جوج طرقان باراليل عندنا واحد لو بوين هنا ا وعندنا واحد لو بوين بي هنايا عندنا جوج الواطر واحد اون فواتور خارجه من فاس هذه نسميوها فاس وهاد بي نسميوها وجده اذا فاس وجده واحد اون فواتور صور دو فاس الاخرى موجده هاهي خارجه موجده هذه خارجه من فاس اللي خارجه من فاس غاديه لوجده واللي خارجه موجده غاديه لفاس دونك لي دو فواتور سون دون لا ميم ديريكسيون كاين اللي غادي يستخلع يقول لك واش راه تقول ماشي لا ميم ديريكسيون علاش غتخلطوها بواحد الحاجه اللي جايه موراها لي دو فواتور سون دون لا ميم ديريكسيون هانتا لي دو فواتور سون دون لا ميم ديريكسيون علاش لان راهم غاديين في دو دروات باراليل شنو قلت لكم قبيله ديريكسيون كتعني باراليل فقط هذيك اللي كتجيكم للمخ ديالكم اللي بالعربيه اللي كهذا الاتجاه اللي كتقول لا استاذ راه غاديه الفاس والاخرى راه غاديه الوجه راه ماشي بحال هذا كنسميوه لو سونس هذاك هو لو سونس المنحى هذاك هو اللي كنقولوا دو ا فير بي دو ا فير بي بحال لا فواتور نيميرو 1 غاديه من ا فير بي لا فواتور نيميرو 2 دو بي فير ا دونك les deux sens contraires ما عندهمش le même sens ils ont la même direction mais ils n'ont pas du même sens donc هنا ملي كنقولوا لو سونس هذاك هو اللي كنعنيو به من الى اما لا ديريكسيون كنعنيو به غير باراليل دو دروات هادو لي فواتور راهم غاديين دون لا ميم ديريكسيون مي دون لو سونس كونترير ما معنى لو سونس كونترير واحد غادي للفاس الاخر غادي لوجده هذه لا بارتي الزوجه عرفنا بها لو سونس اللي هو من الى وعرفنا بها لا ديريكسيون اللي هي كتعني باراليل من بعد في الفيديو الموالي غادي ندخلكم عاد الدرس ديال لي فيكتور السلام عليكم